رسالة إلى إخواني أنه الإنسان إذا أكمل صلاة الفريضة، إذا سلم، سواء كان يصلي مع الإمام أو في البيت، رجلا كان أو امرأة، السنة أنك كي تسلم تبقى في مكانك ولو دقيقة، لا تنهض. كاين بعض الناس أيها الأفاضل والله غير شغل كان مربوط، غير يسلم الإمام يهرب من المسجد، ماشي يهرب، ومن بعد يجي يقول لك أنا الصلاة ما بدلتنيش. باينة بلي ما تبدلكش أنت، ماشي هذه هي الصلاة التي تنهى عن الفحشاء والمنكر. علاش؟ فعلك يدل على أنك كنت مقنوط في الصلاة، لأنه لو كنت مرتاح راح تبقى في هذاك المكان ولو دقيقة ولا اثنين. وهذا فعل النبي عليه الصلاة والسلام، كان إذا سلم كما في الحديث استغفر الله ثلاثا، يقول استغفر الله استغفر الله، ثم يقول يأتي بالدعاء المشهور اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام، ثم يسبح 33 ويحمد 33 ويكبر 33. هذه كامل كي ديرها بالك تدي لك 3 دقائق. وقال عليه الصلاة والسلام باش يرغب الناس باش يبقاو في الموضع نتاعهم بعد الصلاة، قال ولا يزال الرجل في صلاة ما دام في مصلاه. ما دام قعدت في المكان تاعك انت خرجت من الصلاة، لكن ما دام ما زالت في المصلى تاعك فكأنك ما زلت في صلاة، وما زالت الملائكة تقول لك وتدعو لك اللهم اغفر له وارحمه حتى تموت، مع أنك خرجت من الصلاة نتاعك، بصح ما دام بقيت في المكان تاع الصلاة لا زالت الملائكة تدعو وتقول اللهم اغفر له وارحمه. إذن رسالة إلى إخواني، أخي الكريم كي تسلم لله ديرها لله، نمد دقيقة ولا اثنين لله، نبقى في مكاني نسبح نذكر ومن بعد نروح. كاين الله غير يؤسفني، خاص بالك كامل رانا نشوف كاين اللي يهرب من المسجد، والله المستعان.